في 4 أيلول 1980 قامت إيران بقصف البلدات والمنشآت النفطية العراقية الحدودية بالمدفعية الثقيلة. سبقها عدة تحرشات حدودية وتهديد للأمن الداخلي العراقي بتنفيذ عدة عمليات جوية. ومحاولات اغتيال لشخصيات حكومية كان أبرزها في الأول من نيسان عام 1980، حيث تعرض نائب رئيس الوزراء الأستاذ طارق عزيز لمحاولة اغتيال في الجامعة المستنصرية. في صبيحة يوم 17 من أيلول كان الصقر العراقي كمال عبد الستار البرزنجي وأحد رفاقه الطيارين يقومان بواجباتهم الدورية الاعتيادية على امتداد الحدود العراقية الإيرانية والأجواء المحيطة بها. حينها انتهكت 3 تشكيلات جوية للعدو الإيراني الحدود العراقية الدولية والتوغل لعدة كيلومترات في مهمات قتالية واستطلاعية في نفس الوقت. وبالرغم من التفوق العددي للطيران الإيراني، استطاع الصقر العراقي كمال ورفيقه الدخول معهما باشتباك جوي. في معركة جوية كانت الأولى في هذه الحرب وقبل اندلاعها. قام الرائد كمال بالدخول بمعركة جوية بطائرته نوع ميك 21. تمت الملاحقة من قبل الصقر العراقي الرائد كمال، وحاول الطيار الإيراني التملص من هذا الاشتباك بشتى الطرق. وبمناورة ذكية والقفل عليها وإطلاق صاروخ R-16 نحو الهدف. ويصيب الطائرة إصابة مباشرة فوق بغداد، وتهوي الطائرة بسرعة قوية نحو الأرض.
وبنفس الوقت استطاع الطيار الإيراني القذف من طائرته قبل ارتطامها بالأرض. تم أسر الطيار الإيراني الملازم أول حسين علي رضا لشكري من قبل القوات العراقية. إسقاط هذه الطائرة المقاتلة الإيرانية كان قبل 5 أيام من الهجوم الوقائي العراقي على إيران. واتخذ العراق إسقاط هذه الطائرة الإيرانية والأسير الإيراني دليلاً على أن إيران هي من بدأت بالحرب.